السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ اموركم؟ اهلا بكم بحلقة جديدة من يوميات واحد عراقي. انت ما تستحي؟ شنو سويت؟ والله شاب وحلو ومرتب ولابس حذاء وبديه ابيض. انه قاعد يقدم. إيه. انت ما تستحي؟ ليش ما جنطه مال مرة؟ والله العظيم مو انا. خابرنا مني. والله يا امي معود، والله مو انا. والله مو انا، شو مسوي؟ ايش بيك؟ والله مو انا والله. هلو ممدوح. يا ممدوح، ممدوح، يا ممدوح، هذا معود، يا ممدوح توخر. ايه هذا لقيناه ونبي يصور كاميرا ثابتة، لازم تصوير لك. شباب اهلا بكم بحلقة ثالثة من برنامج مقالب، مقلب جديد راح شوي تمسون به. اليوم المقلب كلش خطير ما حد مسويه، وشكلنا راح نتعرض للضرب، بس تعالوا خلينا نشوف العالم. وليد وطه وحسان المصور وانا اخوكم علي، تعالوا خلينا نشوف. يلا. يما باق رجلي دادن باق رجلي، يما باق رجلي خيا باق رجلي، نص الليل غطيته قعدت الصبح ما لقيته، نص الليل غطيته قعدت الصبح ما لقيته، ودادن باق رجلي. يلا ويانا. يا الله يا الله. السلام عليكم. السلام عليكم. ويا شو مسوي انت؟ والله ما مسوي شيء. يعني انت بالله ايش كبرتك ما تستحي؟ شايفتك الكاميرات. ها؟ حبيبي شايفتك الكاميرات. شلون تاخذ هيك؟ شنو؟ اخذت هسه بلغ الامن هسه؟ يا امن. خبرنا الامن، خبر الامن، خبرنا الامن، خبرنا الامن، خبر خبر على انت خلي خبر الامن. حبيبي انت ظاهر انت مو شاب، بعدك شاب، ليش هيك تسوي؟ تعال انا يم الصبي، يمها شجرة. اقول لك قبال الدولاب، قبال الدولاب، يم الدولاب، قبال الدولاب بمترين. ايه كاميرات يعني شايف. اقول لك الكاميرات مصورتك انت وولد وياك. اقول لك يا بس باور، انت ما تستحي؟ انت ما تستحي؟ شو تسوي؟ شلون تاخذ الجنطه من المرة؟ يا جنطه، جنطه حبيبي، جنطه ذهبية، جنطه ذهبية لونها بنزرقي، جنطه ذهبية لونها بنزرقي، بنزرقي، جنطه يعني؟ لا ما اعرف. فوق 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 فوق. اسمعني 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 حبيبي، انت هسه شفت اخذتها من وين وانسمت. ايه اخذ مليون. حبيبي كان ساكت. شلونهم الشباب؟ حبيبي بس الولد من رخصته. ايه تعال. شلونك؟ هو هذا مو؟ شو مسوي قبل شوي؟ شو مسوي؟ هو هذا البايقي؟ هو صدق؟ والله ايش بايق؟ تعال خابر الامنية. تعال خابر الامنية، خابر الامنية. ايش بايق؟ هسه خلي خابر لك لما تشوف الفيديو والكاميرا. يلا يلا خابر الامنية، خابر. لا يا خلي خابر. خابر الامن يا معود. هسه تشوف الكاميرا هسه ايش عليه؟ ايش بايق؟ ايش بايق؟ هسه الامني. يلا يعني شاب مرتب وحلو شعرك. هسه انت تعرف تعرف الجنطه ايش فيها؟ تعرف ايش فيها الجنطه؟ بس اسمعني، تعرف ايش فيها الجنطه؟ بس اسمع، بس اسمعني، بس ما راح خليني احكي بس هاي الكلمة. عسلية 10 ملايين. لا مو 10 ملايين، لا مو الشارع. افتهم افتهم. داق لك والله احنا بالشارع، داق لك والله احنا بالشارع. انا بالشارع، انا بالشارع، انا لك من الشارع. على راسي هاي سالفة. على راسي، على راسي. خابر الولد، خليني اقول لك جنطه. خليني اقول لك ايش فيها. دقيقة، خابر الولد، خليني اقول لك شغله عادي اسوي لك مشكلة، بس شغله عادي اسوي لك مشكلة. هاي كاميرا خفيفة، كاميرا خفيفة. نورنا اخوي، نورنا اخوي. الله يساعدك. ليش هيك تسوي؟ يعني معقولة انت شاب بعدك؟ شو تضحك؟ والله ترى كاميرات صورتك. هو هذا صورتك؟ هو هذا والله. والله العظيم هو. خابر خابر. بايك شي بايك. شاب مرتب وحلو. يعني هسه خطيه مريه راحت جنطتها من وراك. لا صدق. والله وين ضامها؟ هذا خابر محمد. خابرنا الامن، خابرنا الامن. شو تضحك اخي هذا؟ والله جديات. ضحك وياك انا، خابر وياك انا. يا باشا شافت الكاميرات. انت تعرف ايش بيها؟ تعرف ايش بيها انت؟ لا ما اعرف. والله العظيم اذا اقول لك تنصدم. الو واقف واقف. خابرنا، خابرنا الامن. محمد وينك؟ تعال يم دولاب الهواء. يم صدق؟ يم كافتيريا الفهد. هيكم وش الولد. يلا. مو لابس مقلم؟ مقلم مو؟ اقول لك انا. يلا سك. اقول لك، بس اقول لك، انت تعرف. بس. حبيبي دوقف. اوقف، شنو؟ مو احكي وياك انا، ها؟ حبيبي، انت تعرف، بس اسمعني، انت تعرف ايش بيها الجنطه؟ ايش بيها؟ بيها نستلتين وثلاثة على شبوبي، انت بكاميرا خفيه. اعذرنا اخويا. تعال اخوي، ايش ماخذ انت؟ ايش ماخذ؟ ايش ماخذ انت؟ ايش ماخذ؟ ماخذ جنطه من نمره ومهزوم. شافتك الكاميرات عيوني. كاميرات صورتك قبل شوي. هو هذا مو؟ هو هذا والله، ومسوي spike وحاط جل ماكس. خلينا نخابر عليك. هذا جل مالتك ماكس لو مفير؟ هذا جل مالتك ماكس لو مفير؟ لا والله. اقول لك ما اضحك وياك ترى. دخابر لمن، خابر لمن، دخابر لمن، خابر لمن، دخابر لمن. اصلا ما وصل. يعني ما وصل لهنا، انت غير بالزوراء. الو. غير، انت غير بالزوراء. انا خابر، اسكت. هاي اول مره. اوقف، مرخصك مرخصك. حمودي. خلي خبرنا لمن. ايه، لقيناه هنا. ابو شلون حمود؟ يسلم. عمي، قلت شنو السالفه؟ حبيبي. ايه هذا، ايه هو. هو لابس حذاء. خله جل، ايه هو هذي. جل ماكس، قل له جل ماكس. جل ماكس خله؟ كيفك؟ ايه جل ماكس. يلا الله. شاقة يا اخو، وقت الشاقة هذا محمد. تعال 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 حبيبي، تعال تعال حبيبي، الجنطة جل جل، قل الجنطة. هاي الساعة مو كانت في الجنطة لو لا؟ لا، هاي مال الحجية. لا، غير مالتي. هاي رولكس، هاي رولكس. ايه رولكس. زين، هسه شلون هسه؟ تعطينا الجنطة وتخليك تروح. بلا فضايح، بلا فضايح، انا ما اريد افضحك، انت شاب مرتب. حمود يقول ما اريد افضحك انا. حمود يقول جيبوه. وين شايف جنطه؟ انت تعرف الجنطه ايش بيها؟ جنطه ثمينه هاي. تعرف الجنطه ايش بيها؟ ايش بيها؟ وحق كلام الله، وحق كلام الله بيها نستلتين وثلاثه على شبابي. تعال، ايش ماخذ؟ ايش ماخذ؟ اوقف اوقف، قول ايش ماخذ؟ يقول ايش ماخذ؟ يقول ايش ماخذ؟ انت الحكي مو وياك، انت الحكي مو وياك، انت الحكي مو وياك. اوقف اوقف، من رخصتكم، من رخصتكم، من رخصتكم، من رخصتكم، خله فهمه، خله فهم الولد. حبيبي، انت ماخذ جنطه من مريه كانت هنا، مريه عجوز ما تقدر، يعني ما تستحي لابس سماعات وانت شاب مرتب. خابر لمن، خابر لمن. ليش خايف انت؟ انت ليش خايف انت؟ انت ليش خايف؟ شنو مو هاي الكاميرا صورتكم؟ الكاميرا صورتكم. نزل موبايلك، لا تخاف. لا، خابر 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 خابر، انت مو حبيبي حبيبي حبيبي، بس مرخصتك، الحكي مو وياك. تعال، مرخصتك، تعال. طلع لي جنطه احسن بلا ما تصير فضايح. جنطه ولا ماخذه ولا هاي. مو ماخذها؟ في خايف، انت وجهك اصفر. لا حبيبي. تصرف الجنطه. والله والله العظيم، والله العظيم هي من رخصتك، طا من رخصتك، من رخصتك، خابره هيجي. والله العظيم هي مرت واحد ضابط. احنا ما نريد نوصلها حكومه ما ادري شنو محاكم. طلع عندك جنطه حبيبي، خلينا نروح. الجنطه ولا ماخذها ولا ولا ما اخذ جنطه، قاعد اقول لك ما اخذ. شو انت تتعارك؟ قاعد اقول لك تتعارك وياي؟ قاعد اقول لك ما اخذ. تعال تعال، اقول لك ما اخذ. تعال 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 تعال، لا تلزم ايدي، لا تتعارك وياي. انت تعرف اني منو؟ قاعد اقول لك ما ماخذ جنطه. تعرف اني منو؟ على راسي منهم، بس قاعد اقول لك ما ماخذ جنطه هو. علاوي حمود قاعد تجيبهم، مو الكاميرا، خش الكاميرا يلا. نزل ايدك، نزل ايدك، نزل ايدك. بس ما اذا طلع التصوير، هذا طلع التصوير صحيح، هذا طلع التصوير صحيح، هذا طلع التصوير صحيح، اوكلك نستلتين كاميرا خفيه. حبيبي. وين؟ شلونك حبيبي؟ حبيبي الله يسلمك حبيب قلبي. هذا الجاهل مالك. تعال جيبه، تعال جيبه، تعال جيبه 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 حبيبي. هاي ليش خاطفه؟ ليش ما اخذ من البنية؟ اخويا هذا حبيبي. اخوك شنو؟ اخويا يا عمري. اخوك؟ اي اخويا. شافتك الكاميرات انت ترى. ما يا كاميرا. هاي الكاميرات. خابر لمن، خابر لمن، خابر لمن، خابر لمن. هم ماخذ الجنطه مال البنيه، مو بس الجاهل. لا والله، هذا القميص مالته لو خانطه والله. طلع الجنسيه بس. الو، موجود الجنسيه. خابر لمن. باقي الجاهل والجنطه. ايه هو لقيناه. مقابل مقابل دلابه، مقابل دلابه هو. جايب ويا جاهل حتى يصاحب بنات. ايه يلا. صدق كذي. والله عمي انت شاب. لا يا عمري، لا غلطان. اعطينا الولد، اعطينا الولد، اعطينا الولد حتى نخليك تروح. غلطان اقول لك، ايدك وخرها، ايدك وخرها اقول لك. شافتك يا تعرف الجنطه ايش بيها؟ يا جنطه. تعرف الجنطه اللي ماخذها انت ايش بيها؟ يا جنطه. الجنطه جيب لي اياها، جيب لي اياها. شلون اجيب لك اياها؟ اجيب لك بالفيديو. لا ماروني ما ادري بيجي شنو هذا؟ لا اصفر. اصفر؟ اي والله. على علي. خابرت لمن؟ تعرف الجنطه ايش بيها؟ اي اعرف ايش بيها. يا جنطه. الجنطه اللي ماخذها. يا جنطه، قل لي يا جنطه وجيب لي التصوير. اجيب لك التصوير؟ تعال وياي. يلا. بس خل بس قل لي، بس قل لي ايش بيها وريحني. اجيب لك. قلبي برده وشربني، شربني مي بارد. شربني مي بارد، بس قل لي ايش بيها، قل لي ايش بيها التصوير مالتك. بس قل لي ايش بيها جنطه. اقول لك حتى تقول له مو انا ضجت، تقول له ايش بيها جنطه. لا عجيب الجاهل. حبيبي. جيبه شنو انت لا تقول الجنطه ايش بيها ولا حبيبي قول الجنطه ايدك يا عمر. كلش بيها الجنطه حتى اقول لك كاميرا خفيه والجنطه بيها نفس تركيز. ماكو شيء. لا تزيد ايدك وخرها. بدلها. ايدك وخرها. الولد هو الولد. هو خابر. حبيبي الكاميرات. من نحكي. اسمعني اسمعني اسمعني. الكاميرات صارت انت ماخذ جنطه من مرة، جنطه ذهبية. شلون تاخذ؟ ما مشمر انا احكي لك. احكي لك اخوي. نزلها بابا. مرخصتك خلي خابر لمن. ايش وقف وقف من رخصتك حبيبي. شاب مرتب وحلو. ليش هذاك بدون جواري؟ ليش هذاك؟ بس اسمع ليش راح يجون ليش هذاك بدون جواري؟ يعجبني. عوفك انت من هالامور عوفك. الو ها محمد. لقيناه. اي لقيته. لابس جيفاره مش لابس ايفور. صف المرجوح. صف الدولاب الاول. اي قبال الدولاب. يلا منتظر. شوف هسه جاي. هسه راح يجيك. وهذا زنجيلك شنو هذا؟ انت مالك شغل. انت تعرف ايش بيها الجنطه؟ ادري بيها بيها جنطه شنو اصلا ما فهمت القضية شنو يعني. حبيبي الجنطه بس اعطيني مجال. جنطه شنو مرة شنو؟ اسمعني يا حبيبي ايدك لا تسوي هيك. okay ما راح اسوي هيك. بس قول لي انت تعرف ايش بيها الجنطه؟ بس قول لي ايش بيها. هي جنطه المن. جنطه مال مرة عجوز. جنطه مال مرة عجوز. مرة هسه فاتت منها واتخذت. ايش علي بيها هاي؟ اسمعني. غير اقول لك انت بس قول لي ايش بيها. بس قول لي ايش بيها. ايش بيها الجنطه؟ ايش بيها الجنطه؟ حبيبي الجنطه بيها نص سنتين وثلاثة عن اسبوع بالكاميرا الخفية. شباب الى هنا تنتهي حلقتنا هذا اليوم. اذا عجبتكم سووا like مع يومية واحد عراقي ووليد. دواخر وانا لكم مقدم لابس دشداشه. دواخر لابس زوراء. فضحني والله فضحني. ليش لابس دشداشه؟ حبيبتي جاي بنطلون فانا قلت ليش البس بنطلون؟ البس دشداشه على مود. با حبيبي هاي قناتي سيدي الحساني. لا اله الا الله. السلام عليكم. يلا ما تحكي. مو مقدمه الحلقة الاولى. اي هيدي ترى تعبت انا من الكتل. والله كتلنا كتلات بس ما عرضناهم لاني راحن. لا طلع واحد ضابط، طلع واحد مقدم. وين نطي وجهنا؟ كل لخاطركم يعني ما نستاهل like بشرفكم. نتعب ونصور هسه الساعة 12 بالليل بالزوراء، والزوراء طلعت فارغة. يعني راح نتسحر هنا اليوم. اي راح نتسحر هنا ان شاء الله. اذا عجبتكم الحلقة سووا لها like، واذا ما عجبتكم سووا لها dislike. واتمنى تشتركون بالقناة واذا تريدون تشوفون كل فيديوهاتنا بس سوي يا شنو؟ اذا تريدون تشوفون كل فيديوهاتي واذا تريدون تشوفون كل فيديوهاتي okay، واذا تريدون تشوفون كل احكي والله اذا تريدون تشوفون كل فيديوهاتي بس اكتبوا باليوتيوب يوميات واحد عراقي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا.